السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله وصفه جديده كما عودتكم من الوصفات الناجحه ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم حريشات في الفران بالكوك والسميده رقيقه. غندوزو المقادير. عندي هنا نص كيلو ديال السميده رقيقه، حيدت منها كاس ديال العنبه. عندي هنا كاس ما عمرش بزاف بالكوك. عندي هنايا كاس ناقص معلقه من السميده من السكر سنيده. عندي هنا كاس ديال العنبه مخلط ما بين الزبده والزيت. وعندي هنا نص لتر ديال الحليب. عندي 2 خمارات حمرين وحده فاني. على بركه الله نبداو بطريقه التحضير. دائما اول حاجه كنسبقوا بها هما النواشف. كنهز هاد الكاس ديال الكوك كنخلطو مع السميده، كنزيد عليهم السكر يقدر تنقصو من هاد الكميه بالنسبه للناس اللي ما كيستعملوا السكر بزاف. غنزيد عليها واحد ساشيه سكر فاني، غنضيف عليها 2 ساشيات ديال الخميره حمراء، جوج ساشيات ديال الخميره حمراء. كنخلط المكونات اللي عندي مزيان. هاد الحريشات كيجيو زوينين في الفران. من بعد غنقول لكم ان شاء الله هاد الكاس اللي نقصنا شنو غنديروا به. كما قلت لكم نص كيلو نقص منه كاس ديال العنب. من بعد ما تخلطوا ليا المقادير هادو غنزيد عليهم الزبده والزيت وانا كنحرك. هاد المرحله مهمه ديال نرملوها مزيان. خليكم تستعملوا يديكم في هاد المرحله. نزيد شويه نقول لكم شحال بقى ليا. سمحوا لي نحاول نستعمل ديالي حيت اليد كتحكمي في الحاجه واش ترملات ولا مازال. إذن الكميه اللي درت ديال الزبده والزيت كافيه حيت شربات لي السميده المكونات اللي عندي هنا. شربت ليا هكا هنايا. تحت الطلب بعض الاخوات كيقولوا لي انك تعبري الكاس. ندير الكاس الاول ديال الحليب نخلط. انا ما كنعجنهاش غير كنخلطو بالصبع بحال هكا. غنزيد واحد نص كاس ديال الحليب نخليوها جاريه شويه. هذا هو القوام ديالها. نخليوها ما كتلاحظوا كنخليوها هكا جاريه. كنغطيها بواحد المنديل بين ما شربات شويه كنلقاوها شويه نشفت من الحليب. ونرجع معكم لطريقه التحضير. من بعد ما خليت العجينه ديالي شربات ليا شويه كنلقاوها نشفات، يعني ماشي نشفات بزاف. تقريبا انا خليتها واحد 3 دقائق تقريبا. هنايا داك السميده اللي نقص في الاول
تسالنا في التوصيل. تكون عندكم هنا اللاطه ديال الفران. بسم الله نشدو كبيره بهذا الشكل، نحاولوا نكوروها، نديروها في هاد، نحرشوها في هاد السميده بهاد الطريقه هكا، نقادو ليها الجوانب وهي راه كتجي مشقه من الفوق. في هاد الاثناء فاش كنكونوا كنديروا هاد العمليه غنكونوا شعلنا على الفران على مهل، على عافيه ناقصه، غير يسخن لينا بين ما سالينا. مباشره نهز الكره ديالي نديرها في السميده ونحطها في اللاطه، كنعاود واحده اخرى. واحد نقطه اخرى، هاد الحريشات ديالي كنديرهم هو الاول، كنشعل ليهم من الفوق، كنديرهم في الفران لتحت، كتكون العافيه من الفوق واحد 3 دقائق على مهل حتى كيبانوا لينا انهم مشقوقين من الفوق. عاد كنطلعوهم كنشعلوا عليهم العافيه من التحت كما كتشوفوا. نتوما تقدروا ديروهم كبار على هكا او صغار. مباشره كندير الكره ديالي كنرميها في السميده، كتلاحظوا هكا نحطها، نهز وحده اخرى، هاد الحرشه حتى هي كتكون مزيانه ندير في الغفله بين ما عبرتي كاس ديال اتاي، كتكون هي وجدات اللي عزيز عليه المذاق ديال الجنجلان في الحاجات بحال هكا في الحريشات وهذا ممكن يزيدوا واحد المعلقه او جوج ديال الجنجلان. حاولوا تحكموا في الحجم اللي كديروا، دائما نستعينوا بالسميده هكا. نتمنى ان شاء الله الوصفات اللي كنعطيكم. بزاف ديال الرسائل جاوني من الصديقات ديالي ان كاع الحمد لله الوصفات اللي قدمت لهم جاو ناجحين. وبالنسبه لبعض الاخوات قالوا لي انني كيطلبوني نعاود معكم الفيديو ديال كيفيه تحضير ورقه البسطيله. ان شاء الله دابا نعاود معكم الفيديو على الراس والعين. هكا نزيد شويه سميانه، حاول دائما كد الجوانب. ان شاء الله نكمل هذه الكميه اللي عندي هنايا. قلت لكم في هذه الاثناء يكون الفران شاعل، نشعلوا ليها العافيه من الفوق، نديروها حتى كتبان لينا تشقات، وعاد نطلعوها الفوق. ومن بعد ان شاء الله ما تطيب الحريشه ديالنا نرجع لكم نوريكم كيفاش طلعت. الحريشات ديالنا طابو، طلعوا غزالين تبارك الله، مشقوقين، وديك الريحه ديال الكوك مع السميده عاطيه ريحه غزاله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، ومرحبا باقتراحات ديالكم، مرحبا باي حاجه من عندكم. وما تنساوش تشاركوا الصفحه ديالي مع الاصدقاء ديالكم يستافدوا. وهكا كيطلعوا الحريشات ديالي مشقوقين وناجحين. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه ديال اليوم، والى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.